حكايتنا اليوم اسمها بلادي زينة البلدان. يا سادة ويا مادة، يدلنا ويدلكم للخير والشهادة. يحكيوا على راجل جاء من قديم الزمان، دار من غادي دار من هوني، للقى مين يشري خبيزة يسكت بها جوعه ولما مية يطفي بها عطشه. لا عرف شكون يكلم ولا عرف فيها حد، وانتم ما تعرفوا اللي الجوع قاتل وكافر. ايا برا نقولوا اتغشش اخي، خرجك الكلمتين الماستين اتبربة الشر والغربة. خليني نقول لكم اللي الحادثة هذه صارت من قديم الزمان، زمان اللي كانت فيه المرأة تعجن الخبز في الدار، زمان اللي كانت فيها المرأة تملى التركينة بالعولة، زمان اللي كانت فيها اللي ياكل حاجة برا عيب وانتي عندك امرأة قدها قدين وزينها يملى العيب، زمان اللي كانت فيها الحشمة مش فال، زمان اللي كانت فيه الناس الكل تعرف بعضها يا بنسب يا بالجورة. على هذاك كي يجي واحد من برا يظهر براني، نحب نقولكم اللي تبربى بلاد الخير والخميل، بلاد الزيت، بلاد القمح والشعير، تبربى بناسها، تبربى برجالها، تبربى بنساها، كل تركينة، كل حومة، كل زنقة فيها تاريخ. نسيت نقولكم يقولوا على تبربى زادة ما تدري كان على البراني، هو صحيح ما براني كان الشيطان، مرحبا باللي يجينا ويعمر ويسمر فينا. تبربى بلادي زينة البلدان، وهكا عرفنا حكاية تبربى الشر والغربة. أما من اليوم باش تولي بلادي تبربى الخير والتربة، وكما يقول المثل كل اللي تجرحه يعاديك، إلا التربة كي تجرحها تعطيك، وتبربى عطات خيرها ومازالت تعطي.